ايده هلا، يلا نزلها هلا، يلا نزلها هلا. ما خصك، خليك باللي عندك. اللي عندي كفو، اللي عندي كفو. كفو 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 مجاني بس. مالك دخل، مالك دخل انه مجاني ولا انه مجاني. بس نزل لك 300 بنبقى بنحكي بالموضوع. انا عم قدك. اي صح مزبوط. تعالي جايبة هسه. في حدا يلم. كيف شغلك اليوم؟ كيف الوضع؟ ابو محمد يا ريت عين، اذا عندي حدا. ما عندي حدا اطمن. اذا بترمي روح ارميله. اهلين ابو جبل. لك مين قال لك انت ليش هيك بتفكري دائما؟ اذا الواحد راح يسلم عليك بال live بتفكري انه راح يشوف اذا عندك حدا؟ لا لا انا انت شفتني عم بغمز، فشوف فكرت اني عم بغمز الداعم. لك لا لا يا الله، لك لا لا يا الله، مخك في قل هيك صغير. شايف براحتك لهيك جاي عم تحكي عند العالم. الحمد لله مغترب، انت اخبارك؟ على الصدام ال target وعلى الصدام الشغل، هذيك خشمك. مالك ابو محمد؟ اهلا وسهلا. ايش مستواك شفتان؟ قديش معك غزولة؟ أنا كم فاصولية معك؟ أنا 27,500. مو أنت، مو أنت. عيوني غزولة، كم معك فاصولية بالضبط؟